أنا بحب البطاطا بس ما بحب الباذنجان. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وبس هيك. وأحيانا بشتغل شغل ليلي. يلا سلام حبايبي. سلام توسل. السلام عليكم، معكم صالح أبو عودة. عمري 28. أنا من أب أردني وأم يابانية. من مواليد اليابان، عشت فيها 4 سنين وبعديها انتقلنا للأردن، فعشت هناك 20 سنة. وقبل 4 سنين رجعت لليابان. كالعادة بعد ما تخرجت من الجامعة ما لقيت أي شغل، فإجيت على اليابان. زي ما شفتوا قبل هيك أغلب وضع الآباء في اليابان. دوام الطبيعي في اليابان لحد الساعة 5، بس أغلب الموظفين مضطرين يشتغلوا ساعات زيادة، إما عشان الشركة عطتهم شغل ولازم يخلصوه، أو لأنك بدك راتب زيادة عشان تسكر كل مصاريفك. لهيك قررنا نصور في يوم عطلة مش في أيام العادية. السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم أصدقائنا ومتابعينا. معكم فاطمة عناني من الأردن، وفي هذا الفيديو راح نشارككم مقتطفات من حياة زوجي كأب مسلم في اليابان. طبعا لكل منا تجربته، لهيك ما بنعمم هاي التجربة على جميع الآباء الموجودين في اليابان، لكن إذا ذكرنا بعض المعلومات اللي تستند على أبحاث ودراسات فأكيد راح نحكي لكم. نوح وأخيرا صار عطلة صح؟ صح. شجرة نصح توسن. يلا توسن خلصت. نروح نشتري فطور من كومبيني. يلا علي. ومامي خليها ترتاح. في أغلب العائلات في اليابان بتولى الأب الأمور المالية للمنزل بسبب ثقافة العمل في اليابان المعروفة بأنها صارمة ومرهقة، فغالبا ما بتكون مساهمة الأب في التربية ورعاية الأطفال قليلة جدا. وعلى الرغم من أنه في كثير أمهات بتساعد في مصاريف المنزل فبتروح بتشتغل أعمال جزئية أو مؤقتة، إلا أن المساهمة الأكبر والمسؤولية كلها بتقع على عاتق الأم. أكيد أول إشي بسبب أنه الأب مرهق من العمل اللي بيكون من الصبح للمساء، لكن ثاني إشي بسبب ثقافة اليابانيين اللي لسه قاعدة تتغير ببطء شديد على إنه التربية والأطفال فقط مسؤولية الأم. أنت بعد على طولة. أيوة أنا كمان. شوف. أنا سلمون. شوفوا لونه برتقالي. جنكي إيباي سسندي إيكيماشيتا. مورانو هوي. العيش في اليابان متطلباته كثيرة، مع هيك تتوفر فرص العمل. لكن اخترنا أنا وزوجي وقررنا بعد دراسة موضوع عيشتنا هون إني أضل مع أطفالي في بداية سنواتهم وطفولتهم الأولى قدر الإمكان، حتى نحاول نعطيهم حقهم ونتجنب مشاكل مساوئ غياب كلا الوالدين لفترات طويلة عن الأطفال. وفي أيام العطلة أحيانا باخذ راحة قصيرة وتولى زوجي رعاية الأطفال لمدة وجيزة، خاصة أنه علينا كوالدين نقضي مع أطفالنا كل طفل لحاله 20 دقيقة على الأقل حتى نحاول نشبعه نفسيا وعاطفيا. لكن مع ظروف الحياة هون صار الموضوع صعب كثير على زوجي، لهيك في أيام العطلة بيحاول قدر الاستطاعة أنه يعوضهم. جاهزين؟ نوح تعال. يلا يا أولاد. وين نوح؟ برا. اليوم ناخذهم على السوشي. يلا اكبر. نحكي شوي عن ثقافة العمل في اليابان. على الرغم من انه اليابان تفتخر انه في عندها اجازة ابوة، يعني اي اب بيجي طفل جديد بيقدر ياخذ 12 شهر اجازة مدفوعة الاجر من قبل الحكومة، إلا إنهم أجروا دراسة وتوصلوا فيها إنه 30% من الآباء اللي شملتهم هاي الدراسة حابين يقضوا المزيد من الوقت مع أطفالهم، لكن كانوا خايفين من ردود أفعال رؤسائهم إذا طلبوا هاي الإجازة. يمكن بده. علي بدك؟ علي بدك. أشرب عصير عادي.
جيب لي لبن 4. كم بدك حليب؟ 4. لهيك الانشغال الكبير للزوجين كان أحد الأسباب الرئيسية في انخفاض معدل المواليد في اليابان. وبرضه مثل ما حكينا لكم أول، العامل الثقافي. فمن زمان كان الدور الأساسي للأب هو دور كما يقال في اليابان الفائز بالخبز. خبز قديش واحد بدك؟ عادي. لكل واحد. نوح شو بدك، الأخضر ولا الأحمر؟ هاي ولا هاي؟ أنا كمان أحمر. أنت جربت الأخضر؟ تمام. زاكي كان؟ معناته أذكى. الأحمر أذكى؟ كلكم أخذتوا أحمر؟ خلص لقيت لك أحمر. لا بدي أجرب هاي. طيب. منها شوكولاتة؟ واحد العيلة وواحد إلي. واحد ماشي. بس أنا ما بدي عادي. ما بدك؟ بدي إيش من فوق، بدي أجيب من ده. نطلع فوق؟ ماشي. بس أوكي ما في إشي. حلال؟ فالآباء في اليابان ببذلوا كل جهدهم لأجل شركاتهم، وبيعملوا لساعات طويلة من أجل مصلحة الشركة ولحتى يوفروا الأمن المالي لعائلتهم. لكن للأسف بسبب هاي الأشياء صاروا العديد من النساء في اليابان بيشعروا بخيبة أمل متزايدة من مفهوم الزواج، فإما صاروا يتزوجوا بوقت متأخر أو ما يتزوجوا بالمرة. فحسب الدراسة اللي أنا ماخذ منها هاي المعلومات، في الثمانينات لوحظ ارتفاع عالي في حالات انتحار الأطفال اللي ربطت أسباب بعضها بنقص دعم الأب وعدم وجوده. بدنا نروح. ونجهز حالنا. وقبل كم من سنة بدأت الحكومة مشروع تحاول فيه معالجة هذا الوضع، فأنشأوا حركة مجتمعية بتشجع الرجال إنهم يشاركوا في رعاية الأطفال، وصار يعطوا الآباء دليل للتوازن بين العمل والحياة حتى يساعدهم على التوفيق بين مطالب البيت والشغل. لكن لوحظ مؤخرا إنه الرجال الأصغر سنا، يعني هاي الأجيال الجديدة، بيشاركوا بشكل أكثر نشاطا في الأعمال المنزلية وتربية الأطفال. لكن للأسف الموجودين بالإدارة بشكل عام في الشركات وفي أماكن العمل هم ذكور أكبر سنا، فنوعا ما بيعيقوا هذا التقدم. فبالنسبة للوضع الحالي في اليابان اللي أنا شايفيته في المتنزهات وفي الأماكن العامة، ففعلا الآباء الأصغر سنا أو الآباء الجداد كثير بيشاركوا في رعاية الأطفال وتربيتهم. فأحيانا بيخصصوا يوم كامل للأم تأخذ فيه راحتها، والأب هو يتولى رعاية الأطفال بشكل كامل خلال هذا اليوم. وزي ما بتعرفوا في أيام العطلة في اليابان سبت وأحد، فزوجي نوعا ما منظم أيامه بحيث يكون يوم للعائلة واليوم الثاني يكون إله، فبيطلع فيه مع أصحابه وبيرفه عن نفسه، لأنه بالآخر لنفسك عليك حق. ولا تنسى أن تقص أظافرك كلما طالت كي لا تتجمع الأوساخ والجراثيم تحتها يا سمسم. يلا خلاص؟ لا. خلص القصة. لا. يلا تصبحوا على خير، بكرة نشوفكم. ممكن يخطر ببالكم بعد اللي سمعتوه سؤال، طب ليش لساتكم باليابان مدام الحياة صعبة؟ طبعا عيشك في بلد مختلف عن بلدك لا يعني أبدا أنه لازم تعيش بنفس الحياة اللي هم عايشينها أو تفكر بنفس التفكير. إحنا كعائلة مسلمة مقيمة في اليابان بنحاول نستفيد من كل إشي إيجابي موجود فيها، ونستغل أي حسنات لصالحنا، ونترك أي إشي سلبي، ونحاول ندير حياتنا بالطريقة اللي بترضي ربنا وبتخلينا راضيين قدر المستطاع. لأنه بالآخر ما في مكان بالأرض مثالي وسهل، إنما في شخص بيحاول يكون راضي ويستغل الإيجابيات الموجودة حواليه ويترك المساوئ أو يحاول يعدل عليها قدر الإمكان. وهون بيكون وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا واستفدتوا. هل في كان معلومة جديدة عليكم أو استغربتوا منها لما سمعتوها؟ اكتبوا لنا في التعليقات. كانت معكم فاطمة عناني من الأردن، دمتم بخير متابعينا.